اجي، شكون اللي كذب عليكم وقال لك الملح كيطلع ال tension؟ عباد الله اللي كيطلعوا ال tension ماشي الملح. الملح مرة مره، اما عباد الله راه ديما يوميا يوميا كتلقى عباد الله مطلعين عباد الله الاخرين ال tension. علاش جيتو حكرتو على الملح؟ الملح كيبنن الماكلة مرة مرة كيغلط. انت ما كتغلطش؟ لا، قول لي واش انت ما كتغلطش؟ ما عمرك غلطتي؟ ايوا الملح حتى هو تيغلط. جيتو درتو الدراسة بالضبط على الملح، ديروها على عباد الله، قولوا لنا عباد الله يوميا تيطلعوا ال tension، اما الملح مرة مره. انا درك ها هو طالع ليا ال tension بسبب عباد الله، مش بسبب الملح. الملح ماشي من نعم خير والاحسان. علاش تكذبوا علينا؟ ها علاش تكذبوا علينا؟ جيتو حقرتوا على الملح والسكر، قطعوا السكر حيت السكر كيدير ما عرفتش شنو كيدير. عباد الله علاش ما درتوش شنو قلتوا لنا؟ قطعوا عباد الله، نقطعوهم حنا. انا باغي نقطع عباد الله، خاصني غير شي واحد يشجعني، خاصني غير تشجيع. باغي نقطع عباد الله، دير حميه، قال ما يبقى يدخل لحياتي حتى واحد، حتى عنده واحد، حتى شي كحل راس ما يبقى يدخل.